السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا لاباس عليكم. المهم الفيديو ديال اليوم شي حاجة اللي زويونه، allez خليكم معايا. في واحد الوقت كان واحد الولد تيدير des vidéos في يوتيوب وكي partager داكشي اللي عنده مع 20,000 abonnés، وانا كندير دوك les vidéos تحت لي فرصة باش ندوز مع شي ناس اوقات ما كتنساش اللي غتبقى مرسخه في القلب. امكانيات ندير هاد les vidéos خلاتني نوريكم بلي واخا يكون المشكل كيف ما بغا يكون بامكانك تخرج منه، غير هو بعض المرات هاد المشكل يقدر يتشاف. السلام عمر، كي داير؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. سلم عليا، كلشي مزيان؟ بخير عليك؟ الله يعطيك الخير. فرحان حين تلاقيتي معايا اليوم؟ فرحان بزاف ملي تلاقيت بك. نشرحوا للناس اللي كيتفرجوا فينا عمر كيفاش حتى تلاقيت انا وياك اليوم. بقينا كنهضروا في انستغرام، انت والتيفيا لاننا نتلاقاو ونترينو حصة voilà خوت. المهم عمر كنهضر معايا دابا هادي واحد الشهر، وكان قال لي ما كرهتش انني نتلاقى معاك، وفي هذا الفيديو هذا غادي عمر يشرح لكم بالتفاصيل شنو المشكل اللي عنده، وغادي يقرب الناس ليه، وغادي يعاود لهم على الحالة ديالو. مثل عمر الموحح عندي 30 عام 34 عام ومات بحركيه، وكنتريني 5 سنين دابا. تبارك الله. شحال وانت كتريني؟ 5 سنين. 5 سنين وهو كيتريني، تبارك الله. I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him, send with me tonight. I run away. Forget the past, but what counts is our brand new start. ودابا حاليا هو مع واحد النادي، ياك نادي؟ نادي، وكيدير العاب القوى مع واحد ال groupe، وقريبه عندك شي بطوله غادي تلعبها؟ نهار الأحد. نهار الأحد عنده بطوله غادي يلعبها، والله يسهل عليك عمر. قول لنا عمر، واش الرياضة بدلات فيك شي حاجة اولا خلاتك تبني راسك؟ حطيت براسي، طلعت واحد ال niveau ديال القوة، ولكن الحمد لله داكشي على الله، داكشي من عند الله. ولكن الرياضة عاوناتك باش انك تطور راسك وانك تبني الجسد ديالك. عمر، شنو تبغي تقول للناس اللي كتفرج فينا اللي عندها اعاقه ولا عندها شي مرض، شي حاجة اللي تقدر انها كيف ما هي دابا كتفرج فينا وكتشوفنا في هذا الفيديو هذا، اللي تقدر انك تحفزها وتموتيفيها؟ خاصهم العزيمة، العزيمة، وخاصهم اللي بغاو شي حاجة يزيد قدام. الله يحفظك يا اخي ولا يطال عليكم. Of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him, send. قول لي يا عمر، نعم، شنو الحوايج اللي دعموك وخلاوك تزيد لقدام؟ والدي وخوتي. والديك وخوتك. وصحابك. صحابك كاملين. شنو بغيتي تقول لصحابك من هذا الفيديو هذا؟ شنو بغيتي تقول لصحابك من هذا الفيديو هذا؟ خاصهم يترينيو، وخاصهم اللي بغيتو شي حاجة يديروها، يوصلوا لها إن شاء الله. We'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Even Kiss me, or I get scared. Just come take this risk now. We'll be prepared. I run away. حاول تشرح للناس وتشرح لي حتى انا شنو المشكل اللي عندك دابا نتايا. انا مات بحركيه. اعاقه حركيه، يعني هذا الشيء تزاديتي به. يعني منين كنت صغير وانت هكا؟ ملي كنت صغير كنت حركية بزاف. ملي بقيت كندير ال musculation والتايكواندو. درتي ال musculation تايكواندو وقلتي لي كدير العاب ديال القوه، ثلاثة د الرياضات. تبارك الله، خلاوك انك تبدا تتحرك. حركت ولكن الحمد لله جيت احسن مني كنت. I run away. I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him, send with me tonight. I run away. المهم الخوت، هذا message من عمر ليكم اللي بغيتو يتبارطاجا مع بزاف ديال الناس بان الاعاقة راه ماشي سبب. يعني كيف ما كتشوفوا عمر عنده بزاف ديال الحوايج، ولكن ما خلاوش انه يوقفوه في بلاصتو ويحبسوه، بالعكس حاول داك يحيد داكشي كما تنسميو حنا داك العباء الثقيل، حيدو عليه وحاول يتريني يتريني ويتريني ويتريني باش انه يكون راسو. Vraiment عمر، غادي نقول لك respect من هذا الفيديو هذا، لحقاش ما خليتي ليا ما نقول وبغيت كاع الناس تكون بحالك. I get scared. Just come take this risk now. We'll be prepared. I run away. عمر، شنو تبغي تقول للناس عندهم شي حاجة اللي كتخليهم انهم ما يفكروش يترينيو ولا يزيدوا القدام؟ خاصهم يتبدلوا الحالة ديالهم. يبدلوا الحالة ديالهم. الا بغاو شي حاجة يديروها. الا بغاو شي حاجة يديروها. ما يبقاوش جالسين في الدار. ما يبقاوش غير جالسين في الدار. خاصهم يزيدوا قدام. يزيدوا القدام. Voilà. الله يسهل عليكم. الله يسهل عليكم. ها انتم سمعتوا عمر شنو قال لكم. Voilà، دري ولد 24 عام وبزاف ديال الطموحات عنده، وحتى شي حاجة ما خلاته يوقف. Be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him, send with me tonight. I run away. I run away. I run away. المهم الخوت، من بعد ما سالينا الحصة مشينا انا وعمر باش نضربوا الروبه ديالنا. المهم خدينا واحد نص كيلو ديال الكفتة وخدينا ال dessert. عمر، كي دازت الحصة؟ واعرة. Voilà الخوت، يلاه خويا عمر، بصحة والراحة. المهم الخوت، كيف ما شفتوا كانت الحصة ديالي مع عمر. بغيتكم اللي اول مرة كيشوف هذا الفيديو هذا يهبط يتابونا، واحد like، المهم شي commentaire لعمر، و vraiment غتلقاو الانستغرام ديالو تحت في صندوق الوصف. وديروا ال abonner. تنشكركم بزاف. Voilà العشران. المهم كيف ما شفتوا حصة دازت مع عمر زويونه، واحد الدري الله يعمرها دار، وبصراحة ما بقى ليا ما نقول بلي الاعاقة الخوت ماشي الاعاقة ديال الجسد، هذا هو اللي تيكون فيها الاعاقة. يعني اي حاجة ما كتحبس حتى شي واحد ما عدا لا هو خداها نقطة ديال الضعف. المهم الدراري، المهم اخوتي، حتى لهنا غادي يسالي الفيديو. كيف ديما like ديالكم، التشجيعات ديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف بزاف، راكم اعز ناس عندي. حتى شي فيديو جاي ونتشوفوا. Peace.